رمادي وواحد ازرق. طلع لي ثلاثة زرق، ثلاثة بيض. ماكس بعد ما انفتح، قالوا لي كافي، انت عندك هواي فلوس تريد تشتري يمكن شنو، sold out. صدق والله؟ والله العظيم. شنو sold out؟ بعد ما تقدر تشتري؟ هاي من هنا يعني الاثنين الجاية. ليش؟ انا اشتريت هواي، قالوا لي. ليش قد اشتريت ليش؟ ما 7 مرات يمكن. ايش قد عندك هسه فلوس؟ 100,000 و5000. قواد، شنو منين دا تجيبهن؟ ابوي سجاد طلع حمودي. عمي ما تجيبهم يمي اعطيهم اقامة. شنو على الشرط؟ حمودي اليوم فاز game وسجاد يلعب. شنو سجاد؟ الحسين فحل. ماكو شي لاعب. لك راس. ماكو game يقتل اقل من 5 والحسين، وما صار لي يعني اسبوعين 3. ربك؟ والله ويفيد شنو ال 400 ل 300 ل 500 ل 400 تجي هيك فوق فوق، وانا نايم ما ادري شنو وجبة. واجيبه منين؟ اجيب هلا هلا هلا. اقول لك حاتم، شو تقول نطلع حمودي وسجاد يلعبون نعطيهم اقامه؟ اي يلا. لك والله مو طبيعي يا اخي، عجبك. يعني انت نايم جاي مجمع لك سجود الضلع 3000، حمود الضلع 2000، في مال لا في مال لا. انت نايم على الحكي. يا رب يومك. والله انا افكر قلت بعد ما اشتري، بس هاي الصناديق جديدة جت تطيح. يابا سوينا على اليوتيوب. حسيت باليوتيوب؟ ايه يوتيوب. يوتيوب؟ هاي نفس في فيسبوك وفيسبوك مو؟ خلاص؟ فيس فيس حبه فيس. فيس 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 فيس. وجه الكتاب. شنو وجه الكتاب؟ ما اعرف. شنو اذن الايدومز؟ ما شنو لكم عندكم بال condoms؟ ايدومز ما يسموهم condoms، ذا غير شغله يعود. condoms شنو؟ condoms يعني علاليك. علاليك؟ هي مال دروب، هي مال دروب. يلا جاهزين؟ يلا we are جاهزين. live streaming انت؟ live streaming وبس مشاهدات 2. الله اعرفهم العراقيين ما يدورون يوتيوب. لو تنقل بالفيس بعدك مسوي live streaming لو لا؟ لا طلعت ما اقدر. الا حاسب ثاني مو؟ اي اقدر، بس يعني خلينا ننزل post. هم شوي شوي يتعودون. هذا giveaway ات كذبيه صدقيه يجوك ناس. هسه شنو راس يلعب؟ يلا تعال. ايه حبي يلا جاي. محمد حاتم حبي دخلوني ال Steam. حبيبي ال Steam هي انا. دزتك يا حبيبي. حمود يمكن باكر راح يجيب شاشة وراس. والله؟ راح افقد عضو مهم من اعضائي فريقي. اي والله. اليوم فايز game هو شرطيز يا اخي. حمودي؟ واحدة؟ لا طب squad هيك auto وفايز وياهم. شباب اللي دا يشوف على اليوتيوب واكو جماعة يريدون يتفرجون تقدرون تساعدوهم وتدزوا لهم ال link. يلا اوراس. حبي والله العظيم بس هون بدي افتح اللعبة. ما يلعب حاتم ready ready. يلا يلا okay. هلا بالصحراوية. بلاس دي وانا تلعب؟ حب بدها تفتح اللعبة. حب حاسبتك مجدد انت؟ لا، لان ما كنت ملتهي بشغلة. فهمت؟ كنت تلعب بالنرجيلة؟ لا، كنت احل مسألة والله. اوه يا اخي، روح اقرا، روح، انت وجهك مع الدراسة يا اخي. لا حبي، لانه من الساعة 4 لحد هسه قاعد اقرا وجيت. قلت له طبعا حاتم اول ما اجى قالوا انا راسي، قلت له اليوم ما حد، اليوم يقعد يقرا. اي، اليوم يعني يمكن راح اظل اقرا ل5 الفجر. لا، الحمد لله. يلا شباب، واحد تسلم. ما ايام داري ادز لك، بس شو انت اونلاين، بس شو انت اونلاين او هو TPP حول FPP ما دام جو راس. لا حبي، الجنود الشباب كلهم يريدون يطلع الجندي على قولتهم. يردون يطلع. التعليقات كل ما اقراها: حاتم طلع الجندي، حاتم طلع. طلع الجندي. شنو ايش قد صار؟ سولف لي. هلا كلها جتي جوي. والله حبيبي. جوي. طبعا. خيالك. 10 هسه صعدوا. مستحيل. ايه بابا، شوي شوي يتعودون يجون هنا، يوتيوب احسن. يوسف رب احسن لك. يا اخي والله مشتاق الميني، بربكم هال game اذا احد لقى مني يعطيني اياها. منو يا الله، هي تصيح جرجبوه. والله لو يجي جرجبور، هو جرجبور هنزل به هواي مثلا. لا حبي، لا عفوا، اعتقد ما ادري، سبرني عندك، لابوفكا عندك، بوشنكي عندك، كيف؟ يا حبيبي صدام. لابوفكا، بوشنكي، سبرني. والله. امشي يلا، ما امشي. power عندك، ما power هم. لا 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 والله، شو تقارن؟ لا تقارن. مال power احسن بيه. يا ابو طيب. تراهن. تراهن من كل شيء تريد. والله على شرط الزغيرة، بس هاي الزغيرة اعدال مالته كذا. هاي شنو؟ بس الزغيرة والله العظيم. يعني تكفي قزك squad؟ squad maybe. ما تحكي لي maybe، تطب مالته squad ك يطلع مفوق. شو تقول حاتم؟ شنو؟ انا ماشي ناس. حاتم وين هاي؟ شو بالله، شنو هذا البث؟ هذا مو مال حاتم. حول على اليوتيوب، هذا قديم وقف. اطلع طبعا على اليوتيوب جديد، وقفه طبعا على اليوتيوب وعلق له وكذا. نزلت على نفس ال live streaming لي جوا. ما اعرف ليش فتحت درجة. وصلنا. نشرت رابط هسه انت و ايه. post. ايه، مليت ال page روابط. حسين، انت رايح للمطعم؟ والله إيه، نزلت من المطعم فيت. انا راح اعبر على الصفحة، اكو first aid بالبرة يمك يا حاتم، اخذه. واحد نزل يمي يمكن. انا بس انا قلت اريد ميني، ما اريد كار. هسه تقول لك حبيبي، هسه شو اسمه، حاتم زز رابط مال القناه بالبل. بلبل. بالبل اوقف فوق. هسه ادز لك اياه. دزتيها بالخاص انا مو شو اسمها قناتك؟ هم بلاك ايجل بيت؟ لا، اسمي حاتم علي. زين. يكرم الله، ما شلتكم بسيدر من الكهف. شلون اجى واحد ضلعه. هسه يدز لك رابط، تعال تعال يم سجاد، هسه يدز لك رابط شو اسمه حاتم بالخاص. هسه خل أدز. خلاص شفت المطعم من برا شنو انت؟ لا حبي ما رحت للمطعم، رحت عبارة على الصفحة. وصلك؟ وصلك سجاد؟ تعال ولا تعال شوف ايش طلع لك. بس يفتح بالبل. تعال يمي بس، تعال تقعد يمي، تعال بس، تعال تقعد هنا. اريد افتحها باليوتيوب، ما اريد افتحها بالسفاري. شلون؟ إيه، okay افتح اليوتيوب. عرفت. بالبداية سوي بالبداية هو يقول لك لي فوق انه تقدر تريد من اليوتيوب تفتحه لو شو اسمه. من اليوتيوب تفتحه لو لا؟ ما ادري قلت هي المشكلة. انت شنو تليفونك؟ يعني انا iPad. زبه زبه الدبة بالزبل. بخاطر جابكم على اليوتيوب، ارجع على الفيس لان البث واضح وما يقطع حتى لو شبكة ضعيفة. متابعينك اكثر على الفيس حبيبي. والله اليوتيوب احسن من الفيس، يعني مو هواي شغلات. مدى لو راس خلصها هسه ال loot خلاص انا ضجت. اذا ما طلع حاتم هسه انا ما اعرف ليش العراقيين عندهم مشكلة ويا اليوتيوب ويا الهاي، مع العلم هو اسهل من الفيسبوك. ماكو حاتم بدا يطلع ترى، والله يمكن طلع، والله يمكن طلع. كلها ضايجه تشلب باليوتيوب. هسه جربوا اليوم اليوتيوب، جربوا. سجاد بتاعت امك هاي نص ملعقة باوع لان ما تخش ترس قهوة. شوف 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 We are not in the circle. اكو lag عندكم شباب؟ انا اصلا ما متحرك حاتم، بس يلا حتحرك واشوف. حصلت سلاح بخير؟ لا. اني يوم في يوم زين ما له وقت يعني؟ لحد الان ماكو غير الكار شيء مفيد. لحد الان ماكو شيء بيحظ، بس اخذت الميني لا sorry ال M4 M4 ما ادري. M4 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 M4. شباب بس اللي عنده معلومات عن اليوتيوب شلون يسوي share خلي يسوي للشباب انه يساعدهم، لانه هواي اكو ناس اليوتيوب عمرهم ما باعين بيه live streaming. وصدقوني انا من دعوتكم على فشي باكر عقبه تفيدكم بالمستقبل، يعني لا تظل بس على الفيسبوك، لازم تعرف معلومات عن اليوتيوب. يوتيوب حاتم ويكيبيديا. ها؟ حاتم ويكيبيديا. ويكيبيديا مو والله؟ ايه معلومات. احنا الدارة ترى مو لنا. ليش؟ من ليه؟ شرطة وجيش. ليه تضحك انت؟ يا اخي مو هاي قديمة، كان الواحد من يقول لي ايش يقولوا له؟ ما يقول شرطة وجيش، يقولوا تاكل خرج جيش. صح راس. بس انا ردفتين انت ليش جدت لو احمد جيم حبيبي مشكور. ما لوت انا هسه يلا لوت وحصلت بيبي وتكنفول يعني من قصدك. مو هذا القهر، انا ليش شايل ديبي. يلا انا تحركت ترى. تحركت عم بس 34 طلقة يرحم الوالديك. لك هاي البيوت بطريقنا كلهن نلوتها، ال shelter عندك كله. زين دورتونا سيارة؟ The Hero حبيبي انت شلونك؟ حصلتوا scope؟ هيرو جوست منورين حبيبي غالي وغالي. عندي كار وماكو scope. انت ما يحكي. ها ابراهيم. لك برهام. خرب انه مرهام. يا ابني تعال بابا تعال، هذا حسين يحكي عليك انت وماكو. السلام عليكم. عليكم السلام. الى متى يبقى البعير على التل؟ انا ادري. رحم الله عليك. لا لا معناها سؤال يعني راس حبيبي، الى متى؟ والله ما ادري اخوي. ضلوع ضلوع جدا ضلوع. ايه كله ضلوع اخشاب. ايه حسين يا ابي عبالنا احنا ذيابه طلعنا فقره. على ال marker مالتي قلبي اكو كار، روح اخذها. وين يابا؟ اسحب فضي روح اقسام ابراهيم باكارات. شو عندك سلاحتك وراس؟ M16 لقيت وكار. هذا تجيب لي الكار. انا وين؟ بايعان وين؟ اكو helmet 2 اكو red dot. اثنيناتن عندي، ما محتاج بس scope للكار ومحتاج سلاح بدال هذا AK اللي يريد. لا ما يعني اعوف M16 اخذ AK. والله في كيفك. QMP راضي. QMP؟ QMP. جيب لي الكار، جيب لي الكار تعال. يا كار شوف. اذا بال M16 اخذ كار، انا اعطيك QMP بدال كار. ايش قد بيها طلق؟ والله attachment 140 طلقه. والله؟ والله العظيم. يلا الصراحه اجيب لك اياها وجايب لك compensator هم مال M16. يلا ولا UMP هم بيها compensator بعد. يلا هيك صار حلو الحكي. يلا للجراج، الجراج بدراجه بسرعه. لا اجيب لك الكار. حاتم سجاد ما جبت؟ ها؟ شلونك ابراهيم؟ برام راح؟ راح شنو؟ اي زعل. موجود. زعل. ليش تحكي عليه انت حاتم؟ انا احكي عليه لك، هذا الضلع مالي احكي عليه. برهام. انت بس بقى حاتم وين وصل وراس؟ احنا شلنا علاقه بيه؟ لك هذا برهم الضلع ما ينشلع احكي عليه. قابل اني صرت مثل ذولاك الجماعه يدور طلوع جدا. تعال اليوم بي انزل. هاك هاي كار. مو؟ والله عمي والله عمي. اي هذا عندي زايد، هاك اخذه. فاتح بيت؟ اي حبيبي على اليوتيوب. عجب. انت شويه طق. يطش؟ هاي شنو ليش ما اقدر اشيل؟ ها يسلمون عليك. راح مال كار اذا تريد. وين الرابط؟ نزلته على ال page. خل هاي tactical مال M4 خذها. عندي. هذا ما اريده. انا نضايفك على الفيسبوك مو؟ هذا ما اريده. خلاص circle طبقت بقى circle ثاني. بقى منين راح افوت؟ اهم شيء لا تقلبنا، لا تستعجل، عندنا medic. ما عندي انا 20 bandage. اذا عندكم first aid؟ عندي اثنين. وانت هذا؟ انا عندي اثنين و medkit 20 bandage. ما. انطيك قلبي، انطيك روحي يلي. شنو هذا؟ شنو هذا؟ الله أكبر. اسحب الضلوع اقسام. شلون قناتك؟ شنو قناتك؟ من هي؟ ويا قناتك؟ دزيت لك اياها. وين دزيت لي اياها؟ على الفيس. فيسبوك؟ اصبروا خلينا نهير، راح اضرب بندجات. ليش؟ شنو ليش؟ ان اثنين فيس راح اعطي وحده لحسين. ابلع اشتراك، ابلع زر. من عنده يريد flash hider مال SR؟ السلام عليكم شباب، شلونكم؟ الله بخير، منورين البث الجديد على اليوتيوب. انت ما عندك SR، هذا تعال مال AR، هذا مال AR، دبيت لك اياه، هذا مال AR، هذا هنا. وهذا بيت flash hider مال SR. حاتم هاي اسوي بث شلون؟ غير الطق؟ هاي لطش. يعني عندك page تريد، وين تريد تبث؟ ما اعرف يعني حلو ما يصب. ترى انت قوي؟ طبعا انت هو كله يشكي من الانترنت وانا الوحيد اللي ما نزلته. انت مثلا كم يوم؟ drop شباب، drop. هذا البانا شنو نوقف يمه؟ لا تريد توقف من هنا ونباع عليه، اخاف اكو واحد يمه. وين؟ لمحته بس. حياتك عالم يمه يمكن. ديلوت فيه واحد. ضربوا علينا انت. واحد ميت يمه، واحد ميت يمه. ديلوت فيه واحد. وصندوق لقيت اكوان ايه. وي ديد. هاي السيارة وقفتها مو طبيعية، عوفها اطلع. وين رايحين يقولوا؟ هاي شنو غيوم هاي شنو؟ هاي اليسرى. غيوم ايش؟ دخانية. اوريدي سموك يسميها غيوم. لو غيوم صار مثل الغيوم بجو والله. راح تعال drop ولا لا؟ ما ادري، يمكن انا طلعت على ال drop بس ما تيهت، انا ما انتبهت عليه. وين ال drop؟ عبرنا. هذاك هو جوا. جيبوا الدراجة، جيبوا الدراجة. وراس. البيت اللي يمي ملوت، انتبهوا شباب. راح اجيب الدراجة واجيب. ال drop ما ماخوذ، ما ماخوذ. لا هذا هسه وقعت هذا، بس يعني ما يم ناس. وهذا KDA 8 كتل 48 واحد. اكو بمطار رجع علينا. راس بيت ملوت لو شنو؟ لا هذا راس. ملوت البيت. يعني انتبهوا شباب. نطلع على البيوت ذيك اللي ورا بيها loot. لوتوه؟ اي تايم 124. تاخذه؟ اللي عنده scope زايد خليه يذب لي، ترى عندي كار. حاط عليه scope 2. ذبيت UMP تريدوه؟ هذا بطلقاته؟ UMP اريد طلقه انا مود اذا عندك. هاك. اريد بس فد 40. ذبيت لك كلهم. تمام هذا البيوت ملوته. البيوت ملوته. تمام. البيوت ملوته هاي. راوس حاتم؟ شنو؟ الكارد لم 24؟ ليش شنو وياها الاحسن؟ نفس الشيء. خل اجرب ال M 24. ال M 24 صوته يختلف في شيء طلق اكثر تقدر. يلا ال M 24 صوته مو صوته يعني مرعب. طلقته اسرع، طلقته اسرع من الكار يعني ترمي. يلا نصعد فوق. يعني كار M 24 طلقة ال M 24 توصل اسرع من الكار. قذف مالته قوي. قذف؟ قذف؟ قذف حبي. هاي اوراس ايش تسوي؟ تحرك. اوراس AFK قتلوه خذوه بسرعة. صدق؟ يلا خل اضربه sniper. الدارة مو لنا. والله اي والله. ترى الدارة مكانها عفطه، ما لاعب دارة هيك هنا بالضبط. لاعب على السيرفر ما لاعب. بال ال stapler ذات تنتهي ابد ما لاعب. والميش طلعت بالبيت لو بالقهوة؟ القهوة الجيمرية. عاد هاي تحشيشه شنو؟ اضحك بجس. تاخذها ولا لا؟ لا والله بدي العب وياك باكر الظاهر. تجين غير باكر؟ ليش باكر عندنا محاضرة شو؟ لا بس يعني حمود راح يجيب شاشة باكر، يقول راح يجيب 4K؟ 29. لا شو اسمه؟ هواي كبيرة 29. يا معود هو يجيب 34، مو ايش قد ابراهيم؟ يدمرها على عينه. ايه. ورانا سيارة. سيارة ولا طيارة؟ سيارة. سيارة. هذول راح تقوم من بس اسمه. لا ليش؟ تعوفهم خلي يطبقون. ما طبق كل شيء علينا. جعلي راح يدعمني. قاعدني حاتم ترى بشرف وعاف حسين وجا علي العار ما يموت. لا والله انا دخلت. هو واحد؟ قاعد. اوف اوف اوف. ايش عنده؟ شوي طلق حاطط. فلاش هذا ذبت لك يا حاتم. راح اخذ ال M 4. تمام؟ جميل. قلت راح اخذ ال M 4، شلت الطلق مالته يعني هسه انا ما اريد يا عمي بطل. اعطيك طلق، تعال اعطيك، تعال. ما اريد بطل. ليش شيل؟ ايش بيك بس؟ four time هذا زايد مو؟ four time زايد؟ اخذته. إيه. شلون دعمك هذا؟ ما ادري منو ما عنده booster يريد، احكي منو ما عنده first aid يريد، عنده خمس صار فلوس. لا اريد first aid عندي بس. حبيت لك واحد. الله يحفظك. ما عنده كار. روح له. هذاك واحد على التلة، على التلة اتجاه 275. كلش انا عالي؟ لا 275 من يمي، 275 بنا ينزلون. يعني احنا نروح لهم لو ناخذ يمنا؟ اذا تردون safe خلينا ناخذ يمنا، اذا تردون حبيبي اذا تريد safe ناخذ يمنا. يلا امشي يمنا. تردون منا نشتغل من بعيد، عندنا سكوبات؟ هو بس خل نعبر هاي الاشجار. يلا ورا راس يلا. ديترامون ديسمون. حصل ال suppressor ولا صار؟ تصعدون هاي التلة لو شنو؟ Wherever you want. لو نروح على اليمنى. اي شيء ايش تريد؟ انا اقول نعوفهم ونروح يمنا، لان ما نعرف من راح بعد بشينا والله، مو بعد بشينا. بس تمشوا خدتوا يمنا، ليش عفتوهم؟ ما عفناهم، بس خلينا نصعد لي فوق عمود نقدر نباع، خاف اكو واحد فوق. دقيقة. هاي push. انتبهوا على الفوق، عوفوهم الدولة بس انتبهوا على الفوق. هذا ال drop هناك. ادري بس انتبهوا هنا دا يصير الرمي، يعني انتبهوا. جاوب الناس لابد من هنا. هاي الرماد جوانا. هذولاك جوا على 230. هذا واحد ميت قبالي. على 230 دا يركضون. هذاك واحد. شفته. kill. لا كليتنا ضربناه. بس حاتم ليش تبغى الكتلة؟ يعني انا المفروض فات. بس هذا يعني كان شنو؟ انا شفت هذا. بس صوت. ذولاك اكو فوق. ورانا. على التلة، تلوتون هذول لو تروحون لي فوق؟ لا لا لا، من لوت من لوت. تبقون بالمكان هذا اصلا؟ اي نبقى. ترى انا بعد عندي UMP لحد الان. عندكم M4؟ لا، ما اخذتها، بيها طلق ولا طلقه. قلنا لك نعطيك يا اخي. إيه، ماشي. قلت راح اشيلها وهي اكو 100 طلقه، يعني اللي اخذها ايش قد راح يعطيني؟ 30؟ كان عنده 300 والله. لعد ليش هاي اخر 100 شلتوها؟ لا اله الا الله. ما شلت انا هاي حسين. اي، لان عاتب شال 200. شلت والله 200. اعطيك، يعني مو كان عنده 300 والله. راح انزل لو على السريع. ننزل كنا؟ ترى ماكو صنطة هي. لا تنزل من هنا. الورانا الورانا، بس شوفوهم الورانا. ورانا ماكو شيء، امشي تعال ننزل عليه. عمي، ازرب مكان بال circle احنا ترى. بس هو وين؟ مدى القى؟ انزل لو لا؟ خلاص، من ذاك ذاك ذاك، علي من علي من هذيك الشجره، ذيك، اي ذيك قبالك. هنا؟ لا تنزل حاتم، لا تنزل. اي هذا، اي هاي الشجره، اي قبالك، اي. تمام، بطل عندك. تعالي جنبي. عنده scope، عنده suppressor، وعنده SCAR، راح اخذها. بعد شده. باقي أسلحة. سوالف ما عنده سوالف، mini mini. ما تريدها؟ بعد ايش؟ لك عيني بردت. جت ناس ناس ناس، راح يضربك. اخ هاش. راس hit وقع. من واحد؟ 150 150، إيه. هذاك هو. نقعته؟ اثنين وقع، اثنين وقع، بقى واحد. فوق هو يمكم؟ هذاك صاحبه. جاي. براسه. وشلون من هنا؟ مو له هو. لا لا لا، ها هو ضربك. بس انطلق. ورانا ورانا ورانا، هذا هكر، راح اوقعدك. لا توقع. ما يخالف. ضربوا عليه ترى شباب، انتبهوا. هكر هذا. اللي جوا كان في يمهم، ما جتنا ولا هكر. انا همين. حاتم مدك. انا هم دامدك. ضرب ظهرنا. يضربوا عليه. لا لا قوة. ها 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 ها، منين ها منين ها منين؟ ما ادري انا. ها فوق فوق ذولاك هم. رقم. اجاك هذول صعدوا ترى فشوا. يلا تعال. بس ارضك ولا ال circle، تعال. okay. انا هذا لحته اللي دي push كان جوا. قواد، بس هذا هكر. شفته؟ ها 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 يمك؟ يلا يلا يلا، امشي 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 امشي. ال circle اركض. اكو ناس بوجهي هنا، شفتهم ترى. يسرتنا يسرتنا، شنو في وضعها؟ يسرتنا ما شفت احد، بس قبالنا ويمنا. يسرتنا واحد انا شفته. هذاك هو يركض. بس واحد، بس واحد على اليسار، بس واحد. يركض، راح يضربنا؟ لا راح يضرب، راح يضرب علينا. عاش ايدك، وقعته؟ ما damage، fuck off. ليه مو قلت لك؟ هذا فوق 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 فوق. قوة، هذا hacker hacker. بعد ضرب مالته. هكر هذا هكر. هكر ابن القندرة. هذا KD مش اسمه الناس اخت ال server دا اقول عليه. ايه هو دمرنا هذا من فوق. هو هذا. شوفي قاعد ما يخليك شو اسمه، ما يخلص عليك. على ابوكم لابا حتى الهكرية. بعد ما يخلص علي، اطلع بوجه ما يخلص علي. والله ما ضرب. راح ركض لي قدام يا اخي، والله دمروا اللعبة. وين راح؟ وين راح؟ وينك؟ خله باع عليك. راح push قبالك بالضبط. ليش تجي من صفحتنا؟ هو راح push لي قدام، يعني اذا انت تركض من ذيك الصفحة تصير ورا. روح روح، هو ملتي. دقيقتي. ها؟ با. لا يابا، هلو. ماكو، لا تفيك وياه، لا تفيك، لا تفيك، ادخل بالدائرة، خلي الدائرة تدمجه. motherfucker hacker. heal heal heal. صوت صوت صوت. قاعد تموت حسين، ترى ما تعرف تلعب. ما بقى أربعة ثلاثة. شيتري هم يا مشكلة. لا cheater يا معود، واحد محترف تقول عليه cheater. لك يا معود دمرنا من ورا، طق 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 طق. البيت. اجا هيانا هيانا. طي صوت. باعه هكر. اريد اشوف شلون كنت. شلون صعد هاي الصعد؟ كم مرة قعدنا هو؟ حبيبي بخير، انت شلونك؟ ايانا باع عشان نايم. نايم وميتون. يسمع الضرب ويجي. يدري بيه كان، بس شلون نفسه ما يدري. اي باع هو همين هيجي. والله مو هكر محترف. لا لا يلعب يلعب. ما يحتاج report. M16 وحاطها على شو اسمه؟ على المفرد و scope 4. هاشم ما كتبت حسين، الله يطيح سكار حظك. العفو. الله يطيح حظك، يطيح حظك. 3 months ago شباب. لا مو ابراهيم يجي. يلا. شو بدك؟ حبيبي والله حاتم على اساس قال قاعد بقهوه، انت مو بالبيت ما ادري. منو حاتم ما قال شيء. انا ما احكي على السوالف هاي، شو اسمه هذا اللي يدور الضوع تجدد. هلا ببرهم، هلا بحسك، هلا. بس قاعد شوف برهم. اسحب ضلوع. دولارين؟ هاي دولارين. 13 دولار. وانا لحد الان ما محصل غير بس البنطلون. اول ما لزم 16 بس بدولارين شلون ما ادري. عيني عاف الحب قام يضرب جلس. منو معدي؟ ايزو شلون ال M.2 حلو؟ منو؟ ال M.2 زين؟ شلون لعب؟ فرق من اسمه اللي قاعد، ولو انا ما عندي واحد والله. هذا ما كنت تلعب. انا يوم ما كنت العب ال M.2 بس ما سلمولي على فاندام. رمزي. يعني تتخيل سرعة العادي ال SSD العادي بال 400 500 زين مالته يجي 600، بينما ال M.2 1500 اكو بين 3000. لا والله ويمك الفرق. شباب انا لسه على الشاشة سوداء. احسن. ليش؟ يا محاسبته مجددة. يا اخ يا صارت بيضة؟ لا. اشتري لك رامات، اشتري لك. ننزل هسه. لا لا نفسك حاسب اول شيء. من ما انت كنت render قبل ما انت بدي حاسب. وانت غفر الله عنك وجاب لك اياه. ايش ايدك برهام؟ والله العظيم اشتري حاسب لنفسك اول شيء. وباقى هو ما نطق اياه، هو باقى 1060 حبيبي. رامات بقد راماتك مرتين. وين نزلتوا؟ هذا؟ بالاخير قلبي. ايش قد راماتك؟ راماته 5. ماكو حتى هيك عدد. ثواني حبيبي. ايش بين ال8؟ الله يرحم 2، الله يرحم ال2 جيجا. وين ملحق عليه؟ معود ما ترندر. هو مالته 2 جيجا ترى، مو 2 جيجا، 1 جيجا. حتى Resident Evil تختيم ما تنزل عليها. يابا يحكي ب Resident Evil على اساس شلونك انت لاعب. وشلون لاعب على اساس مال هاي التختيم؟ لا. هو بحياته خاتم. حبيبي شلونك انت؟ انا بخير. التختيم على الجهال حبيبي. انا ما العب العاب تختيم، ما العب العاب تختيم. تختيم. مخ. تعال نسلت ويانا. ها ابراهيم شنو؟ شو اسمه يا معود؟ هو مالت ايسر. تلفزيون، مالت الشاشه يباعون على التلفزيون، يملصها من ينامون هنا يلعب عليه. يا ايش ما ادري شاشه اسمها هيك، يقول خلينا نجيب نفس مالتي 20 هرتز. هو شنو الساعة 6 ما ادري وين؟ نزلنا هنا لين شاشة سوداء يمه ما ترندر. شوية صوت يعني والله انه مخلص. ها؟ العفو استاذ وراس، انا راح احط mute حبيبي، خذ راحتك، نلعب first person يم الناس. راس يقول صوت لان يم الناس ونلعب first person، يعني لازم يسمع صوت محمود. اقول لك هذا اخوك لي camper؟ قول له بعدين ويا ال camper مالتك. ما يا معوض شو يعرف؟ ده يسمعك هو، ما يجاوبك. شنو هو؟ ما يحكي هو، ما يجاوبك. ابراهيم يا احلى شيء حبيبي. على الخير. عشت ايدك. هسه شنو باكر راح اروح لهذا سوينا. اخذ لك 144 هرتز. اقول لك بس تدري شنو البث الحلو هسه البي؟ ما حد يقول هاي موجودة على التليفون؟ نهائي ولا واحد سأل هذا السؤال. هسه okay حاتم. يقول لك جيب 144 هرتز ابراهيم. هو ما يعرف شنو يقول، كله شنو ما يدري. ايوه اقول له 144. يقول جيب 144 هرتز وسلام. عنده 4K كل شيء. كل شيء يقول سبايدر. منو ضرب؟ يعني اخوك هاي شويه يتعب نفسه ويجي وياك. يقول خل اخوك شوي يتعب نفسه ويجي وياك، عامر ما عنده شيء يجيك؟ حسين صار ايش قاعد تحكي؟ صدق والله؟ والله صار جاروشه مال حكي. انت نسولف يعني شلون؟ هو مرة طلق. ضحكوا ضحكت حاتم، انت حتى ضحكتك كذبيه ما تعرف تجامل بيها. محمود حبيبي روح باكر قلبها انه تعجبك جيبها. المهم 144. ها؟ المهم 144. اي ايش قد فلوسك؟ ايش قد فلوسك؟ اي روح جيب لك. عود ليش 144 هرتز؟ عود ليش؟ تقعد ليش؟ كانت 1080 ياخذ 60 هرتز لو شنو؟ ها؟ حاتم يعرف؟ يعرف اكيد. شنو 144 هرتز؟ يقول ليش 144 هرتز؟ ها؟ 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 حمود عم تعطيك فريمات اكثر حبيبي. وش تسوي الفريمات؟ نفس السؤال ما شاء الله انتم قاعدين تسوي شنو؟ بعد احنا شو نسوي جاي نلعب؟ خلينا نروح لهن ياها ما لاقي. لا زين هي شو تسوي الفريمات؟ شنو تسوي نلعب شنو؟ فريمات ما تعرف شو تسوي؟ لا. تبع اليوتيوب شنو يفرق؟ انا اريد واحد من عندكم يجاوبني، انا ما اريد يوتيوب. اي اكتبها ما بيها. لا عاد اللي دا يحكي ذاك ابو 144 وينه؟ خليجي. شنو 144 هرتز؟ وشنو فريمات؟ يعني التزيين. اراس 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 اراس. اقول لك 140 frame. اقول لك اراس، انا ما سالتك لك ولا ابراهيم، انا دا اسال اخوه حسين. ما يعرف ما يعرف. ما يعرف، هي لازم يعرف حتى من يقول 144 هرتز شنو يعني. ها. الفيديو شنو هو؟ عبارة عن شنو؟ صور متقطعه، فكل ما تزيد الصور بالثانيه. شرحت لي اياه، الله وكيلك الله وكيلك شرحت لي اياه، والعباس ابو فاضل وعقايب. منو؟ انت شرحت لي اياها؟ اي مو الك. اه. لا هو شرح الحمودي. اي، مو على مود شنو؟ يعرف شنو السالفه. مو إيه. معود قال لي. فكل ما تزيد تردد شو اسمه الفريمات، كل ما يزيد الوضوح اكثر وتصير طبيعية يعني. يقول ما يفتهم، شنو تفتهم؟ لا لا، سرعة ردة الفعل، اي. المعنى يعني ادق السموث فيديو سلس. احنا الموضوع وضوح مو لا لا، مو بس وضوح، يعني هسه مثلا من ترمي سرعه الطلقه تصير تشوف اكثر، يعني انه تحس الطلقة من تطبيك قبل ما تحس فيها قبل ما تطبيك. يا معود، ايش معك؟ صدق. ابراهيم. اه حبيبي. يعني على حسب الكتاب، ما شاء الله بالحاسب وانا الشاشة غير اي. الله وكفو. يا معود، تعبان. شغل 4K مالتك الحاسب هسه. اما غير عايش ايدك عليه بس تجي على هاي مول 144 هرتز. اكو 60 هرتز بس 4K تفيدك؟ لا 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 لا، 4K لا تخليه ياخذ قلبي. انا عندي 4K واعرف 4K يعني لازم كل سنتين تبدل كارت شاشه. تسمع حمودي؟ okay احسن. يقول 4K لازم في سنتين تبدل كارت شاشة. هو مقبلين احنا كل سنتين عايشين ميتين. حبي لا، يعني باع مو الكارت الشاشة الماخذه يعني غالي خلينا نقول، فما يقدر كل سنتين يجيب له هيك كارت شاشة على مود يلعب الالعاب على 4K. انا هنا انا شو اسوي؟ كل سنتين مثلا ابيع مالتي واجيب اجدد كارت الشاشة. هناك ما اعرف ينباع يمكم ما ينباع. ينباع بس نص السعر. هو شي 144 هاي هيك. اي لا، شو تبي؟ ايش تريده؟ هو نص السعر تبيعه. اي عادي. اذا ينباع حبي والله يعني 4K. ان شاء الله. يعني انا اقول لك بصراحه، يعني ال 4K مو مال العاب shooter، يعني مال العاب يعني التختيم، يعني تقعد تلعب العاب تحس بالجرافيك دي العاب ال shooter. ما يعطيك فريمات. بالضبط، العاب ال shooter مو مال تدور لي 4K وما اعرف شنو. اكو ناس اصلا ما تلعب على ال high، على ال ultra، تلعب على ال low على مود كل شيء يبين عندهم واضح. 4K مال play. مال play اسمه. اي، لان ال play ما بفريمات. ها شنو؟ شلون ما بي؟ ها شنو؟ والله ما اعرف يعني. خرب انه. ما بي والله. مو ما بي. قد. خرب بال يا ابا، سد الموضوع يا معودين، سدوا. شنو؟ والله ما بي، مو ما بي. ها شنو انت يا حسين؟ شنو ما بي بابا؟ اكو فيديو. ما بي 144. ماكو فيديو بالدنيا، ماكو فيديو بالدنيا اذا ما بي فريمات. قول فريمات قليله، مو تقول ما بي. اي قصدي ما بي 144. ال play يشتغل على 30 frame قلبي، واكو العاب 30، هسه 40. دا يسووها على انه تريدون يحسنوها تشتغل 60 وما تنجح. يعني انا اعطيك اياها من الاخير، ال console لحد الان ما يقدر يوصل للحاسبه. اكو سكيس هنا طلب. حسين، هاي اغلاط كارثية انت تقولها. شكو بيها الواحد يقول هيك شيء وياكم ما قايله مكان. لا حبيبي، انا ما اقبلها. هنا SKS و attachment ما اريد خذ level 2. يا معاد، امن درست graphic design، والله 3 اشهر وهو المدرس يدرس، ها يدرسنا، يريد يدخلها بمخنا شنو الفريمات وشنو ال resolution، ها ويريد يدخلها بمخنا، ها انه اذا بس تروح زايد، انه ما تعرف شنو الفريمات وشنو ال resolution، خلاص ضعت انت. كل شيء بعد ما تقدر تسوي. لان هي هاي اساس شو اسمه الجرافيك، شو اسمه resolution والفريمات. دارس جرافيك انت؟ ايه. اشتغلت فيه؟ ما سالفتها عاوية يا معود، تقعد بس قاعد. بس دراسته؟ بس قاعد يا معود تصمم، تكأبت لعبة نفسي، ضجت. مو هذا، مو اني ما اقدر. بيه فلوس؟ بي فلوس اذا تطور روحك، اي طبعا. اذا تطور أنت ما روحك طورت وتوصل روحك. بفلوس. ها؟ طورت روحك لا؟ هنا بلوس انجلس من مذابح عليها. لا. والله ما يدخلوك وبيناتهم، وتروح تشتغل لك 6 اشهر ببلاش. يعني عاد لعبوها النفسي، 6 اشهر ببلاش اشتغل لهم وما عاجبهم، شو يريدون؟ من على ابوكم يابا، راح اشتغل شغلتي احسن خوب. اكو scope لل Kar؟ اي، انا عندي لك scope 4. بس انا اقول لك شنو ال graphic design الحلو بيه؟ ياخذ ها شنو؟ nade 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 يا ولد، اخيرا nade بالسطح. هذا واحد لو جاي؟ circle. لا. يلا. من عنده suppressor مال SMG؟ ما عندي والله. شو عندك سلاح راس؟ حبي عندي Kar وعندي SCAR، عندي scope لك. عبد الله جاسم حبيبي، نورك يا غالي. يابا يقول عليكم كلكم منورين، ابراهيم وحسين هلا. وراس. بي هلا بي هلا بي هلا بي والنعم. بس صوت شباب لانه المكان وحدي يعني. البارحة قتلت كتلة والله، نزل هو على الطاير. جتك يا راس. تعال قلب. رامات. اكو M16 هناك واكو طلب مال UMP كوما. ماكو SCAR شي فور. هاي جنطه بثلاث. لا، بس M16. الجنطة level 3 اذا ما تريدها، او اذا عندك جنطة level 2 وتذبها، حط له marker عليه لانه عندي level 1. حلو هذا البث. لازم تجيب هاي. بس لازم تجيب هاي. صحيح. جراد استغل مرات. خلاص ندف. لا اخويا. خلاص ندف. اخويا. اكو 70 سبيك اساسا. ذاك يوم شو السعر بقدر 1080. حب انت مشتري خذ 1080. كم نفس السعر، تدري هو 1080 ولا لا؟ برهم وين لقيت الجنطة level 3؟ ما لقيتك، جاي اقول لك عيد. تريد level 3 واني level 1 عندي، ظل منك بس. اكو جنطة يمك حسين؟ شوف شوف. اوقف يمها على مود اذب لك scope. اوه، عندي scope level 8، من يريده؟ ها شنو السيارة؟ عدو عدو عدو. من واحد من واحدة من واحدة. عادي شو؟ انا يوم رحت دا اشوف طلعت من واحدة. وين الجنطة level 2؟ يمك يمنتك كارل. بيها بس مو ما بيها احد. وقفتها. اخذ SKS. هذا scope. ترى دار راح تجي، يلا انا راح اخذ السيارة وافلت. اثنين suppressor. من عنده سوالف مال SKS؟ مو قلت لك هناك وذبيت وما ردت. انا انطيك. شويه طيب. تريد شو ما ليش اسمه؟ طلع. مال SKS. تريد قريب لل SKS؟ اعطيني اي شيء اي شيء. تمام، انا راح اجيب لك هذا طلب. شايل. انا وشيك. تعال. اكو شغلات، اكو سلاح لي؟ عندي compensator. اكو 16 هنا. وينها؟ circle. تعال. جت. تعال. circle. يمي. جت. يمي حاتم، يمي حاتم. نروح له بسيارة لو circle؟ وشنو شو اسوي بيها ال M16؟ وين اخليها ال M16؟ ايزو، وينك ايزو؟ راح اخذ ال mini ال mini. حاتم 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 حاتم. اعطيني سوالف، اعطيني سوالف، وينها مال؟ هاك حبي، هاك هذا cheek pad. تريد طلق؟ هذا طلق طلق. حاتم. ها. اذا صعدت هنا اعطيك اسلحتك هنا. اصعد بس. شوف وين. بربكم بربكم شوي انت. بس اعطونا طلقات مال لو 30 مال خضر. انا ما عندي، اخذ من هاي. ها؟ زين. لا هسه انا خضر اعطيني بس حسين. شلون ايش تنتظرون؟ هاي انا عندي 100 طلق 30. ايه عاش ايدك، هذا هو. حبيبي مسلم هسه تمام. اكتبوا اسماءكم حبايب حتى اعرفكم منو انتم. تريد نعوف السيارة هنا لأنه وصلنا احنا بالسوق؟ ايه نزلت الباقي. scope 8 من يريدها؟ انا اعطيها. خرب عرضك، خرعتني. خرب اني راح خريت جوايه. لك اقول لك راس اخذت ال scope ولا لا؟ ايه شنو حبي؟ level 2 اكو جنطه نسيتها اقول لك. اخذت واحدة عندي. منو قال SKS اريد طلقات مع شغله؟ هاي منو هاي يعوف السيارة دي؟ انا عندي انا برهم الطير. حاتم. اعطيني وراك، اعطيني انا، اعطيني scope. طيب كياذا بيت كياذا 8 time. وين؟ جو يا معاون. طاوة اذا ما شايل شيء. وين؟ هناك بالدرج. هي انا. هذا يانا تعال. ابراهيم عنده زايد يمكن 8 time. منو يريد طلق اخضر قام؟ حاتم انت عندك 4 غير؟ 4 لا. منو معاه طلق اخضر؟ ما انا عندي 8 time، من يريده؟ انا عندي كام. ابراهيم عنده زايد مو لو ما عندك 4. عندي 4. وين الطاولة؟ طاوة فوق قلبي تعال. وين راحت الطاولة؟ ها هنا هيات. تصعدون على التلة من هنا، صعدت على التلة. والله ما ادري كانت هنا والله قلبي. راك عليه؟ دست عليه tab وما شلتها يعني شنو؟ cheek pad عندك بال SKS cheek pad؟ عده نطيته. عنده انا زايد. بس محتاج booster، اكو احد عنده؟ شو تسوي؟ شو تسوي ال booster مو زين. ترى بقوة 25 لو شقد؟ 23. ودا اقول لكم صوت بعد عوفوا السوالف، خلينا نركز شوية. تعال فوق، انا صاعد فوق بعد تله. هاي شنو بقى circle؟ ترى circle خرا. ناخذ لنا بيت زين بنص ال طب بالنص ناخذ لنا عمارة شي. يلا امشي. بقى هسه لو حافظين شكل البيوت مثل ذيك القديمة عماير وكذا، كان اخذنا بيت عالي. حافظها. يلا عمارة زرقاء شلون هاي؟ حط لنا marker بالنص نروح لها. هاي مو ببالك واحد. هاي مو هي هاي بال marker مالي، وهاي كل زينة. marker برتقالي اذا ناخذها نفوز. okay. ها سجاد شو يقول لك؟ شو يقول؟ ورب منورين حبايب قلب حسنا وراس حبيبي شكرا. سجاد تباوع؟ ايش قد يبغى عصيك حاسب سعداء والمشاهدات لا؟ لحد الان 8. هاي طلقات AK، راح اخذ ال AK okay؟ لان ما عندي بس Uzi. راس وينك؟ حبي دا انزل. هاي M4 يمي اذا تريدها. صدق؟ قدام. اي. يا بس شنو انا لا العفو M16 هاي. ابو شعل البيت العالي لو لا؟ كل شيء خاب. يلا بشيت انا. يعني في ضد طلق اخضر اللي يريد يحكي. اوه راس وين انت؟ والله حبي يعني قاعدين دلوا تعفتوني ورحتوا قلت لكم قطع الحكي خلينا نفتهم واحد ايش يحكي. يلا قطع. والله كلهم بس تمام. يلا هات عليك دير بالك كلاس كلنا. راس تعال. لا اجي حبه. انت وين رايح؟ ترى لا العمارة بال marker طويلة الزرقاء. ما هي عمارة. بالنص ذيك العين، مو تردون بالنص. بيها سطح والزرقاء حاطيها احنا يعني. شو راسي جيب واحدة منك هناك. اجيبك وراس؟ روح مالك شغل. شنو طبعا انا خبر راح اجيك. مو ملوته يمكن المدينة كان. ذاك واحد قدامنا. سمعته؟ سمعتوا رن مو؟ سمعتوا راس يمك؟ car. باسكم الاخوان؟ ما ملوته حلو. Compensator مال AR. بس صوت. انا قص صوت تحكي الله. وينكم؟ احنا بالعمارة. طب وين بدي اعطيك loot؟ انا بالهاي يعني نلعب مع الصوت استراحة الصوت يلا. وين انت شنو بالهاي؟ بالشارع وسمع الصوت. قال صوت طي صوت. احكي وشلون وهاي مثل العربة. عربة؟ طيح حظك ارنب. زين دار والله اكو صوت بصفي بعد. عيبتني. جيتك برا. منين بلا الصوت منين؟ سمع الصوت وراح انت ثولت. يابا ماكو حتى بيت يمك كان. برهمان يمك. هذا طائق اخضر يريد 60 طلقه. وين اكو صوت؟ اصلا ما كان بيوت ولا شيء، شلون سمعت؟ يعني ما اعرف يكذبني هذا هو. طبعا طبعا مو انت قوة صايرين ما ادري شلون يعني على الحكي يعني انت الصح واحنا الغلط. زين ماكو اي مكان واحنا كنا منا ماكو. هذا هو حتى جاي اقول لك انت الصح واحنا غلط، هذا وش بيه هذا؟ اي بعد على كيفك الواحد من يحكي مو قبل تجي تصير لحد السيف. علي تقوم تحكي ويا غير عالم. شباب كافي يلا. بقى 21 يعني 18. بس عليه قادر. والله بس عليه قادر ليش؟ والله تلحس طيس الاثنين سكتوا. صدق كذب عمي، شو انت كلش مخثوث. مخثوث من شنو؟ ما ادري والله. والله ما اعرف. ما انغث من الاجرابات. والله ما ادري عاد ايش بيك مخثوث؟ اجراب ما انغث من اجراب. ايش بيك مخثوث عاد هسه؟ ها راسها طيني طلقات خضر. اي حبيبي ها. شنو راح خيره؟ لا حطيت على طلق الكار غلطت. هلا هلا رزق صوت ووقف. ارميهم لا داشوهم والله؟ لا كلكم فوق. وينهم حسين؟ شفتهم بالك ثلاثة بس خلي يجون. طبوا لهاي الكنيسة بدو وين؟ طبوا للكنيسة. هاي انا ذاك. وقعت. كار الطاني خرب بالقواد. انا قعدت. ابو الخوذة level 3 طيته head. انا قعدت شباب. واحد يرفع. هات ثلاثة ابو الهو. شباب دانزف. يا ولد بسرعة يا محاتم من يمه. برام وقعته جايك وقعته خادم اني. خادم ربك. وقعته. ابو ال level 3 خوذه. اثنيناتهم اكو اثنين level 3، انا ضربت واحد head واثنين ضرب واحد. جوا. لا انت ضربت الله قلبي. بقى واحد ذاك. رفوهم شردوا. خوذه ماكو خرب. سيادكم. يلا مش ننزل. خوذه هناك كانت جوا. سيادكم شباب. يلا نازل. نزلون لل circle لا شلون شوي. يلا. اخذت واحد رقعني. ذولا جوا. الرميت ذولاك بال circle. طب تنزلون ولا تظلون؟ يلا انا نزلت. حاتم رموني من قبالك. انا بعد ما لي يشوفوني. كفرنا هذا كثير ثلاثة. ما دا اشوفه. حاتم لا first aid عندي ولا medic اذا عندك ذب لي. وحدة عندي. عوفه حسين. الناس اللي ورا انا عندي وحدة من عندي booster وعندي وحدة من first aid. هذاك واحد. دمي. الناس اللي ورا عندي يجون. اللي ورا عندي يجون. واحد بصفنا؟ هاي انتو؟ دولة على هذا البيت. اي ادري وين يجي تبوش. ها رماني. وين هذا؟ وينه؟ هاي انا بصفنا. قاعد واحد هنا. هاي انا طلع. Can you kill me? Kill me man. Hi. يبوك كلات ذاك من ورا. يبوك كلات. شلون الكلات اللي كنا دقيقتين بس صوت. تقدر. لا. تكشك مرزوق تعالي جنبي. ما سمعت اصلا. انا مش ها؟ وين الولد؟ طب ويا الولد يعني؟ يلا تعال. شنو من يريد يطب ويا الولد؟ شنو اخوك راح ينزل؟ من شباب حطوا عباية جو اللسان. اسحب بالضلوع اقسام. شنو راح حسين؟ ها؟ الو شنو راح حسين؟ اي راح. ليش؟ واجد عندي خسر، هو من خسر يضوج. اي هو شو اسمه هو noob. لك واو هسه علمكم اللعب شلون يصير. هسه علمك اللعب شلون يصير حاتم. على طول. راس وين راح؟ احب اني اترخص يعني. ليش؟ شنو ليش توني قلت لك اخذت استراحة. يلا ان شاء الله تنجح. ان شاء الله. يلا شباب استراحة. مع السلامة. هلا هلا حبيبي. راس يا طيب. الله يعافيك. هو راس راح يقول اقرا وامتحانات عنده خطيه.